ازيكم عاملين ايه؟ اكيد وحشتكم اقسم بالله. عودوا، انا عارفه عودوا عشان لما يشربوا. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتكم. انا برجعش الا لما بفلس. واقسم بالله يعني الوقت انا على الحديده كان معايا حديدتين بعتهم وجبت بهم السمك، فدلوقتي على الايه؟ على الحديده المكيده. واصل البيت عمالوا لي يلا يا سلام اشتغل عشان تقبضي. مش عارفه يعني حاجه بتدخل لي فلوس اهيت ما بشتغلش فيها ليه؟ يعني حاجه حلوه. ايه اللي حاصل لي هنا؟ مش عارف في ايه والله مش عارفه. انا كنت بتمنى اي فيديو بسأله كده، اي فيديو خدي انا مربحه، انا هذبح برضه يعني انا هذبح. فقلت بقى احنا بقى جبنا فيديو للناس الغناي مش للناس الفقراء. الفقراء خلوهم على جنب، ربنا معاهم ويعيننا يا رب على اللي احنا فيه. جبت لهم سمكتين من دول، ما انا بعت الحديقه اللي حلت بقى، وجبت لهم كل سمك من ده. والله المستعان ويعيننا بقى. المهم ناكل النهارده وربنا يحلها بكره. نطبخ لكم عدس بكره، وهصور العدس برضه هنطبخه بكره. ما تحبش العدس، بتبقى مفتريه قوي، بتشرب ده مفتريه. فبقى الوليه ايمي والوليه شمال رجعوا يشربوا اشتغل. لسه عامله امبارح يا اشتغل يا سعيد اشتغل. فقلت خلاص هشتغل. يلا اللي يجي منكم فايده يا بتوع اليوتيوب. وجبت بقى الحاجات بتاعت السمك. بصوا انا هقطعه بقى وانضفه. بصوا انا نضفت دي، بصوا نضفت عملته ازاي. عرفت كده يا بنت؟ بصوا الحلاوه. حط 10 رغيف زياده وهات الحاجه نضيفه بدل ما اجيبه حاجه مش نضيفه. بصوا عامل ازاي، شوفوا القمر على النعمه ده اللي قمر. بصوا عامل نضيف ازاي اهو. سيبك مصحصحه وعامله ازاي. حطينا 10 جنيه زياده عشان اجيب النضيف طول عمره نضيف. يلا يا بت ممكن تطفي بقى اول ما ايه. انا هنضفه كده واجي بسرعه. نضفت. بصوا عامل ازاي قمر. ادي كيلو اهو ودي كيلو يا دوب 200 جنيه. ممكن لله يا ولادي. هعمل ايه بس؟ هعمل بقى الخضره اللي انا حطيت هنا توم. انتوا عارفين اني بحط هنا توم. عملت خطله كده قدامكم يعني بتاعت الايه، بتاعت البصل بتاعت السمك ولا ايه. يا دوب كنت وصلت خضر اهو. هغسلها تاني. انا هضربها بالثوم وشطه. اوعى. وحطيت الملح يعني والخضره. اهم حاجه الخضره، اهم حاجه. لا اهم حاجه التوم يا حبيبتي والليمون. والله والله. وليمون صحيح. جيبها كده. حطي بقى فوق ده. حطوا عندنا كده. يلا مين احسن؟ دي الخلطة. انتوا حظكم. وشويه بقى الملح هنا وفلفل الاسود وخلاص على كده. ما تكتروش ولا حبش البهارات يعني كتير. يلا مش نملحه بقى. عايزه ايه هنا تاني؟ فلفل هو على بعضه. يلا بقى كده. وهملح القمر بتاعك اهو واسيبه شويه بقى مع نفسه. هو النور هيقطع اصلا، بيقطع ساعه عندنا، فاحنا نسيبه ايه في خلال الساعه دي كده ايه يتملح ويتروش. دي جت مهريه بس هنعمل ايه بقى؟ يلا هرميها يعني؟ لا طبعا. هو مهرية وحشه؟ ولا كتير. بس بصوا بقى كده هخليه ساعه بقى مع نفسه. هو نور هيقطع اصلا بتاع 6 ل 5 عندنا. ماشي خليه يطلع. بصوا حلو ازاي. هصفيه واسيبه الساعه دي كده ايه مع نفسه. يلا باي. هو بصوا اقسم بالله النور قطع. بصوا انتوا شايفين حاجه؟ سامعين ده بس قلت اوريكم النور قطع. هو يتملح ساعه بقى وبعدين ارجع اخلي الساعه دي. ويلا بقى نعمل السمك الحلو مع بعض يا ولاد. اتعمل اهو. اتملح كده ساعتين 3 كمان مش ساعه واحده ولا. والله هو النور قطع اصلا. قطع ساعتين. قطع ده شو النور؟ ساعتين؟ ساعه. الساعه اصلا مش مظبوطه. ما تضايقني. ارجع ورا كده. اجيب ورا كده ولا ايه؟ ثواني بقى.
يلا بقى السمك اتعمل بقى 100 100 كده اهوت. يا هتطلع السمك ده تعالي مثلا تعالي صديح. السمك جميل. طب يلا بينا نلم يد الليل بقى. والزيت ده طبعا زيت كتير، انا مش ايه الزيت ده بسلامته هنعمل فيه الرز عشان ما يترميش. اصلا مش هعمل سمك يعني على طول، ده باكله ب 100 جنيه ان شاء الله. يلا بسم الله. انا كل ده عماله فعلا خايفه من البتاع. بسم الله بسم الله. يلا بسم الله. 1 2 3. هجري. تعالى بقى. ايه انزلي يا اخي انزلي يا اخي كبير. بس يا اخي انا كنت هتبقى كويس. انا عماله باين درعتي. الله عليك يا سما. طبعا انت عارفين الطماطم خضراء اصلا وغاليه، فدول قطعين كده كله ب 10 جنيه. كيلو ايش وكيلو 10؟ يلا عشان المدارس جاي. ايه نعم المدارس بدأت النهارده بس غريب. المدارس بتاعت احمد ابو الاربع. احنا في سنة رابعة. أنا في سنة رابعة. بس إيه؟ رابعة وخمسة وستة يكونوا مع بعض. بس انت مش عارف حاجه خالص. خلاص خلاص والله. اهو خلاص والله. عارف كل حاجه قبلنا. تعالى طب تعالى. أنت عارفة أول حاجة؟ والله خلك الفرحه مختبرك ومالكش عارف حاجه. عامل ايه؟ تعالى يا عم تعالى نسوي. تعالى تعالى يا عمو. نبهنا ازاي؟ احنا ما لقيتش. مش لا دول على ما انا بعملها بس ما فيش سمسم. عايزه سمسم واعملها لكم. السمسم روح خدت هناك ولا خدت سلطه. ماما عايزه نص طحينه. يا عمرو قفلت روح شوفها يا عم. اعملها 5 جنيه ولا 5 جنيه طحينه. شوفها. السمك عامل ازاي زي القمر. انا مش عامل ازاي يا حلاوتك يا حلاوتك كده. وبفرق ما بقطعش كده بس هو جميل كده ازاي. ودوت ايه الكيلو التاني ونقفل بقى ونكمل تاني وتاني. طلعوا بقى السموكه بتاعتنا دي. الرز بتاعنا هم عايزينه ايه بني محروق. بس بقى حطوا فيه حبه ايه عارفه الزبده على السمك. زيت السمك ده هدوق بقى بالله. بص لما تقع بقى الطاسه ابدا اعملها معدلها الاول. حبه زيت بتاع السمك نعمله مع الرز. ده حلو قوي. دي عامل زي بتاع المطاعم اللي بره. ورمي السمك اللي تشرب شويه كده بس كتير يعني عشان ايه جرب. بس حبه رز بتاع حبه زيت من بتاع السمك. ايه ده يبقى عسل. انا حبيت ارجع تاني اصل القبض وحشني وعلى الحديده. يلا بقى خلاص بقى كده. احرقوا البصله تتحرق هيديكوا طعم جميل طعم قمر. ده كده ينفع للمحشي. لحد كده التقليه تنفع لايه للمحشي اي طبخ سريع. انما بقى السمك دوت رز السمك ده لازم احرقه خالص. عارفين خليه عارف اسود. ما بتيجوا تقولوا ايه ده الرز على البصله اتحرقت. هو ده بقى الرز اللي بقول لكم عليه. كفايه طعم بقى بصراحه يعني. ولع الحاج السمك بقى عامل اهو مخطر اهو بتدلع عليا. انا بحب ادلع على الحاجه. شوفوا بصوا اهو هطلع دخان اهو. شفتوا اكتر من كده بقى ولع انا بحب اولعه. قوموا شوفي كده ولع ولا ما ولعش. اتفضلي بص اهو. اعمل انا بقى تقولي لي اعمل ايه. بس كفايه كده بقى حرقان. ينزل بالميه. كفايه يا سلوم وفي. لا انا كنت شغاله. يلا انا عمال العب بالبيض. ثواني بقى كده يغلي بقى لوحده حبه حلوين كده ونزل كل الايه السواد اللي فيه. الرز خليه يغلي. وحط بقى الاول الكمون والحاجه بتاعتنا دي شويه ملح كده وظبطي لي الدنيا كده لون بالكده. وانزل بالبهارات بقى الملح والفلفل الاسود وكده يعني. وهسيبه بقى مع نفسه. قلنا لازم الميه لو تسود
والله يدوق طعمه جميل لان انا جربته وبحبه كده. والله ما رجعنيش قله الفلوس. بس انا بقى مع نفسه شويه كده، اديله 5 دقايق ايه يغلي مع نفسه. يا حلاوه الرز بقى الجميل المسكر ده اهو. شفت العسل والله العظيم لسه عايز بقى يستوي شويه مع نفسه يعني. عايزين تشيلوا بقى انتوا البصل الاسود ده شيلوه، احنا بنحب مزازته. ماشي كده. هسيبه بقى ايه اهدى عليه خالص وياخد شويه مع نفسه كده. تلزمكم مش قمر. حد بيعرف من القمرات دي؟ السلام عليك يا بنت السهم والله قمر. يلا مع نفسك بقى يا حبيب قلبي. بل من ايه وهدى عليك كده. شوف غيرك. يلا اقفل. وادي السمكتين المتحيرين البلطيين، وادي الاخ الجميل ده اهوت اهو. شوفوا عامل القمر ازاي، شوفوا عامل ازاي. يا لو على حلاوته، يا لو على الحلاوه دي كمان. شوفوا عامله ازاي مستويه وقمر قمر. دبر شوفوا عامله ازاي مستويه قمر. يلا والسلطه لا لا، والسلطه بقى وتحابيشها وحاجات حلاوتها الحلوه كده وحاجاتها المسكره اهو. يلا بقى خلاص كده باي. فضل على الاكل بتاع الحلو. واحنا بقى ايه نحب نفضي بقى نكب في الصينيه براحتنا، نعمل براحتنا. كفايه عليكم الفيديو كده ويلا سلام باي. شفتوا والله قمر العبايه بتبقى كده قمر. سلام. شفت الرز؟ لا شوفوا كمان شويه. بصوا الرز عامل ازاي. يلا نعيد الكلام تاني. شوف الحبه عامله ازاي جميل قمر. ولا طعمه بقى امال لو طعمه نسيبه بقى مع نفسه شويه ويلا احنا كده هنبقى سلام بقى كده كفايه كده عليا بقى.